اكثر واحد كيخسر في الفيديوهات ديال مستر بيست هو الشخص اللي خلاني انني نفكر باش ندير هذا الفيديو هذه، اللي هو ماك، محبوب الجماهير. القصة ديال ماك بدات مع واحد الفيديو ديال مستر بيست اللي سميتها اخر واحد غيخرج من ال cercle غيربح 500 الف دولار. déjà باش شارك معاه، مارك كان هو ال monteur ديال واحد اليوتيوبر امريكان معروف ايراك، اللي صاحب مستر بيست، وهكا باش شارك معاه في هذا الفيديو هذه. مارك طلع ذكي في الفيديو، حيتاش من البداية ديال الفيديو كان عارف راسو ما غاديش يقدر يربح، وباش الناس يعقلوا عليه وباش يدير شي حاجة مختلفة قرر باش انه يخرج بوحدو من الاول ديال الفيديو. وعرفتي شنو؟ الخطة ديالو صدقات كيما بغا. اول حاجة هو ان مستر بيست، puisque شافوه هو الاول اللي خرج من ال cercle، قرر باش انه يعطيه طوموبيل. ثاني حاجة هو انه الناس عجبهم بزاف ال personnalité ديال مارك، اللي خلاهم في les commentaires كيطلبوا منه باش انه يعيط له في شي فيديو واحدة اخرى. خاصنا نستناو واحد السنوات باش يقدر يرجع في الفيديوهات ديال مستر بيست، ولكن في هذا الوقت هذا مارك ما ضيعش الوقت، créa chaîne يوتيوب ديالو وحط واحد الفيديو اللي فات 3 المليون ديال les vues، اللي نقدر نقول لك هي احسن فيديو ممكن يحطها شي يوتيوبر كفيديو الاولى دي.